Hello guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. اليوم رجعت لكم فيديو جديد. انا باكبر حديقة باربيل، معي رفيقي تعرفت عليه انا بوقت الشغل اليوم، فتعرفوا عليه هذا الشاب. Hi، كيفكم؟ أنا اسمي حمادة من حلب، عمري 20 سنة. تمام، خليكم معي فرجيكم الجولة كيف بالحديقة، فخليكم معي هلا. هاي الحديقة والله يعني قد ما انها حلوة، يعني ما بدنا نعبر عنها بالحكي والله. ماشي ساعة، حديقة بتمشي فيها ساعة ما بتخلص. اخواتي حبايبي كرمالي، هاي جديد انا معكم، حطوا لنا like، بس دعمونا باللايكات. يعني وين التفاعل؟ فرجونا اللايكات تبعتكم، subscribe، اشتراك، تعليقات. بدنا شيء جديد عشان هيك ننزل فيديوهات على طول. عرفتوا كيف؟ نحن بنكبر فيكم اخواتي. والله بنكبر فيكم. بس لايكات لايكات، بس حطوا لنا like. وهيك كان ناخذكم الجولة بالحديقة. شوفوا شوفوا، هلا عم اتمشى فيها بنص الحديقة، عم اتمشى انا افرجيكم كيف شو الترتيب هون، شو كيف الجو. هلا تقريبا شي الساعة 10:30 توقيت اربيل، فشوفوا كيف الجو هون. الجو كتير يعني هنا يمكن نزل الفيديو اخر الليل كمان شيء حلو يعجبكم ان شاء الله. انتو بس اكتبوا بالتعليقات انزلكم فيديوهات اللي بدكم اياها انتو، من تحدي، من مقلب، من vlog، عن شيء، يعني اي شيء بصير معي انزلكم اياه انا. فاهم شيء انه تتفاعلوا بالتعليقات لشوف شو بدكم. فشوفوا شوفوا المنظر كيف حلو. ها شوف، مع انه اول مرة بتشوفوني هيك بشعر، بس صراحة كنت اربطها انا بس ما لقيت والله. كنت اخذكم معي حلاق والله كمان. هاي الترتيب هون، شوفوا كيف. بس والله يعني من اليوم اول مرة انا بفوت على الحديقة هيك جواتها. انا كنت فايت اولها، انا ما بعرف شي فيها، فطلع جوا انه في بحرة كبيرة وفي تركب سيارة تفتل فيها، وفي كتير شغلات فيها يعني. كان عمل حادث، كان قلبنا، كنا عملنا حادث هلا من شوي، كانت كنت ما فتنا بالسيارة يعني نفوت حادث فيها وهيك. والله شو حاب كمان احكي لكم بصراحة، الفيديو هيك يعني كتير عفوي، عفوت معكم انا وافرجيكم هيك عن حياتي، عن شو عم يصير معي، وقديش انه حاب انزل فيديو لكم عشان تشوفوا شو عم يصير معي انا بالتفصيل. اخواتي والله العظيم بس like، يعني ما بتخسروا شيء، بس حطوا like. اهم شيء like، بس like معلم، بتلاقوني ولعت ام اليوتيوب. like واشتراك، like واشتراك، مع انه عم يزيدوا مشاهدات عندي بتعرف. نحن شوي بنرجع لكم، رح نورجيكم النهر هون بالحديقة كثير حلو، في سفينة رح نطلع فيها كمان نصور. بعيد من هون؟ لا قريب، انهي الفيديو ونرجع. يلا بس نوصل على النهر رح صور لكم النهر وكيف الجو هنيك، فخليكم معي. Let's go. ورجعت لكم اخواتي بالاكبر نهر بالحديقة. يعني بصراحة يعني كثير كثير المنظر حلو. شوفوا كيف المنظر هون. حاطلع هلا بالقارب معكم، شوفوا كيف الجولة فيه وكيف بصراحة بخاف اني اركب فيه، بس رح اطلع بجرب معكم. عم صور فيديو على اليوتيوب بس. حاطلع معكم بالقارب انا، شوفوا كيف على اليوتيوب بخوف بصراحة، اول تجربة الي، فاطلع اشوف شوف كيف. يلا بسم الله. تعدى. اخواتي حبايبي، بصراحة أول مرة بركب هي القارب، ما بعرف كيف. شوف كيف يا ستار. الله الله. اخواتي حبايبي، لايكات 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 حبيبي، والله كثير كثير حلو عن جد. اخواتي حبايبي، لهون نكون نهاية الفيديو. بتمنى يعجبكم الفيديو ان شاء الله، تلاقون فيديوهات جديدة. بس لا تنسونا، شو لا تنسونا؟ بال like والاشتراك. بال like والاشتراك والتعليقات الحلوة تبعتكم، شعرتكم يوم الفيديوهات الجاية. وان شاء الله الفيديوهات الجاية تكون كثير حماسية، حماسية اكثر من هيك، وحنظل ننزلكم فيديوهات اول باول. بس خلي دعمكم كثير قوي. فاشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، و goodbye. Let's go.